السلام عليكم DZ، صبحتوا ça va شوية؟ كيما مداري الصباح خويا، صباح راه صباح بالطرومبيطه خو، quel courage. كيما مداري راني غادي نجيب الخبز باش نقلعها على جهة، نجيبو شوية تاع les croissants ولا نديرهم ميلفاي اليوم. ومن بعد كاين هوي، parce que هنا ما راه كاين والو في بوزفير، marché صغير ما فيه والو. جا في قلبي شوية تاع حوت، قلت tiens je profite l'occasion نجيو ناكل شوية حوت frais. اللي قليل نهود للعيون. دوك نروح نجيب لهم خبز، نشرب اتاي تاعي ونهود لل marché تاع العيون. هادي انا ن partager معاكم. دوك si واحد حط لي commentaire قال لي فيديو قصيرة ما فيهاش بزاف، donc si vidéo ندير لكم كي راهم يديروا حق دروك تاع دروك هادو اليوتيوب vlog، ندير لكم روبورتاج سيدي. حنا اليوم الحد، اليوم تبوني ي décider لا كاين الحجر لا تبلع الحية ولا. انا براحي راني نخمم est-ce que نقعد est-ce que نشور. درت حساب ما قالك تاع ياسين الله يرحمه، درتي حسابك وخرج لك فوق حسابها total، ما على بالناش لا نقعدوا ولا المرض راه بزاف، ما فهمناش والله ما فهمت. malgré que واحد راه داير الاحتياطات تاعه، بصح ما ندير قهوة اليوم، نبدل، غادي نبدلو قهوة، غادي نقهوو هنايا. الله يحفظك رضا. شوية في برد الحال، شوية ن connecter على poste اللي خاصها دراهم. كاين بلاصة تاع الله هنا، ريحو غير هنا يا صاحبي. bon هنا رانا في البولفار الكبير وين غادي نجيب الخبز. اليوم الحمام، اليوم جانيك الحمام، البارح الحمان واليوم راه 9:15 ولا تعرف هذا الحمان راه ولا. قلت لكم راه تالفه، عرف نقعدو نولو والله ما راني engagé مخلص السيد، مش عارف والله. هاي كلشي هنا. الماي ثاني 4 normal وزوج حمراء. لا normal 5. ديرهم وحدهم هذوك الربعين. نروحو نديرلهم فين جبناهم ميفا، قال لك لا جبنا كرواسون ولا pain chocolat. ندير لهم. كرواسون ولا pain au chocolat. هيا قلت لكم راها تلفت لي، تلفت والله لا تلفت. شحال نقعدو ماشي راني m'engagé مع السيد وعطيتها كما قال لك، عطيتها دراهم كريت، تعاود فاهم مشكلة كبيرة. انا نقول لكم الصح زعما كون الاخر راني شوق، parce que déjà بين الجمعة والسبت ماشي كيف كيف. وين جيت انا؟ جيت الجمعة، الجمعة كانوا الغاشي غاشي غاشي غاشي، السبت كاش كاين غاشي بزاف، ما كاش غاشي بزاف، c'est un mauvais signe فاهم. ولا بالك c'est le contraire، بالك ما يكونش غاشي بزاف، مانيش عارف. علامة استفهام او علامة استفهام. الله يجيب ساعة تاع خير وصحيح. هذا bon خوتنا، انا راني غادي نمشي شوية. قلت لكم انا دايرين كي ال vlog، غادي نبارطاجي معاكم، نجي لهم كرواسون نبارطاجي معاكم. هذه هي. كرواسون كاين ثاني 4 مرات. C'est bon. 57 000. 57 000. Salam. سلام. قرعة وفاس. صحيح شكرا. Bon ما كملتلكمش قبيلة la vidéo باش نديرها طويلة من بعد تخرج ما فيها والو. راكم معايا تحوسوا تانيك ديروا فيديو تاع 10 minutes ولا وراها شحال ساعة. راني شربت لاتاي تاعي، شريت لهم كرواسون، هذاك راني retard. شخصني صعيب، ما خاصني والو، خاصني نعطيها ندير دوره في ال marché. هذه راني مهود نحط لهم الصوالح ونعاود نطلع السبوعه يتقهووا، يكونوا ناضوا راهم يقالعوا فيا، راهم يعوقوا دروك. ايوا المهم هذه هي. بغيت نوريكم المضرب، راها جبتها راها 10، درت حسابي قلت انا au moins 9:30 10، غير 10 مجبده. راني مولي المضرب. هيا قلت فيلميكم شوية. واحد الحمد، وراني رافد الصوالح كيما شفتو فيلميتكم شوية. اش نقضي، اش انا منا، ما تعرف. الشعب مازال راقد. هذا هو moment يقعدو ينوضو 10، 10:30 مع الحمان وكاع. تهويده سهلة بصح الطلعة العقبة طويلة كي عياتني. انا نحوس على الضل كي داك القط غير نضلل. المهم خوتنا هذه هي la vidéo تاع اليوم. بلا ما رحت غادي نهود لل marché تاع العيون. نشوفوا لقينا الحوت من داك العيد الكبير وكلش مازال الله هنا هذا كي داير. مليح calme. ايوا oui oui. لقيت سردينة ب50. هي 50 50. مغارية لين نولو ندو السردينة. المهم نعاودو السلام عليكم. لنا كيلو صح؟ سردينة 50. لنا كيلو. كيلو؟ اه. هي 50 سردينة، هي 50. هي الزاوية اليوم، الزاوية اليوم. هي 50 سردينة تاع الشوايه 50. راك عيطوا لاباس؟ راكم بخير، عيطوا غاية، شاشرة بخير. هذا زيدني رطب. راكم كاع غاية غدا. الحمد لله كم بخير. كيلو ورطب. الله يحفظك ولدي. نديرو فيها رهبة ولا وحده؟ لا لا ديرهم غير رهبة. فيها رهبة؟ واه. لاوية 30 30. هي 80 مليحة 5000 زيادة. هي لاوية اليوم. صح. ها؟ صح. شيخ. 80. دير دير دير. انا دينا كيلو ورقل، كيلو ورقل تاع السردينه، donc خاصنا العنب. السلام عليكم. شيخ دينا كيلو لا بغيت. لا دي لي تاع الو هذا ايوا الساعة ما خدنا في هي 50 50. هي تاع الشوايه 50 50 50. هي تاع الشوايه 50. من عمي انا 27500. قال لك ايش تما كيزافي 50 50. قالت لك شحال؟ 70000 كيلو. صحيت صحيت. الشوايه 50 50 50. هيا دروك خاصنا غير قالت لك مولات الخيمة جيب لي القرنفل. اللي يقول الليم. ها شحال الليم؟ كازمي. عندك الصرف الحاج عندك. ثاني وحده. سردينا بالليم. هذه كيف؟ الله يحفظك الشيخ. امين. الليم خاصنا القرنفل دروك. عندك شطح لك. امين. ها القرنفل. سمحوا لنا ما نقدوش نفيلمو الناس، راكم تعرفوا ما نقدوش نفيلمو العاش. يعطينا القرنفل. السلام عليكم، عاونك صاحبي. عطيني شوية قرنفل. والو كانش واحد منا ندور شوية قدامو، ندور على اليسار نشا. الله يحفظك. إيه ما كاش نولو عند هذا كيف ما عندهاش القرنفل. حفظك الراجل. صحيت. Bon شرينا السردينه تاعنا الليم، قرنفل، العنب. غادي نعاود نروح. راه في قلبي اليوم قهوة، قبيلة شربت اتاي ما دار لي والو. بدلت القهوة، كنت نشرب واحد القهوة الاتاي علامة، بصح اليوم جاب لي الاتاي مدرح. غادي نحط فيها بريسه، فيها presse، ونعاود مليح. ال marché تاع العيون فيه كلشي، ما كاش كاين السردينه. شفت واحد كان حاط بونيطو ولا مش عارف، سردينه تجي علامة. راه عندي شوايه وكلشي. شاهو شاهو. هذه هي. نروح ندير قهيوه. Bon j'espère راهم يعجبوكم les vidéos. نسيي نمونطيها هاد la vidéo. خاصني carte mémoire. واش بقى يدز داك les cartes mémoire تشريها منا تمشى يومين تعاود. ريح غير هنا قهوة. قهوة هنا. رانا عند ال rond-point تاع السمش. هذا وين قهويت ونعاود نولي لبوزفيل. واحد الحموة في الليل les restaurants كاع باش عندك اوشي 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 اوشي. المهم خوتنا دمتم في رعاية الله وحفظه، و j'espère que عجبتكم la vidéo، وفي فيديو واحد اخرى ان شاء الله باذن الله. هذه هي خوتي، السلام عليكم. والله غالب كي تشوفوا ما تفينيش bien ولا باش ما نفينيش الغاشي، راكم تعرفوا نساو كلش ما جاياش نفيلمو الغاشي. حنا ما راناش هنا باش نفيلمو غاشي، رانا هنا باش نبارطاجو مع الحباب وهكا. des vidéos تعرفوا حنا c'est des gens، حنا عندنا عقلية complexée هنايا، مابقاش تفيلمي الغاشي كيما في السوق ولا نسى مابقاش تفيلمي. هذه هي. المهم انا نولي المضرب تاعي، جعت باش نفطر. هيا وفي فيديو واحدة أخرى بإذن الله. شفتوا راهم دايرين هنا، نوريكم ال vaccination راهم دايرين هنا خيمة كيما اللي عندنا في Place Carnot. نوريكم هاي خيمة خصنا دير vaccin anti-Covid obligatoire، ماشي obligatoire، واحد يقول لك لا se vaccine كيما دار تشيمبو. اي السلام عليكم.